صباح الخير، لاباس عليكم؟ شخباركم؟ اليوم نهار واحد اخر، جو بونس اليوم نهار 15 ولا نهار 16 في رمضان. صراحه تلفت، ما بقيتش كنحسب. بحال شتي وعاوتاني الشتا جات، عاوتاني البرد جا. دابا اون فوا راه كطيح الشتا، لقيتوني دايه معايا الخدمه حلوه شباكيه. اي بوغ فو دير اللي خدامين معايا بوم وكيبقاو كيسولوني فوقاش رمضان، ديك فوقاش رمضان اون فاسون دو دير فوقاش ليله غتجيبي لنا الحوايج الشباكيه ولا فوقاش يمكن ناكلو حيت كياكل رمضان. اي بي فوالا اللي بغيت نقول لكم ديجا سي كو جات لذيذه بزاف فريمون، الي سوبر بون بحال ديال ماما، تقريبا بحال ديال ماما، غير حمرتها شويه بزاف، كان خاصني شويه نقص من التحميره ديالها زعما من انها طيب، مي لو غو داكشي كامل تري بون. نجربوها ردوا عليا الخبر. فوالا ديت لهم طبيصل بحال هكا. فوالا دابا انا وتشهيتها البارح كليت غطار فريمون غطار، هبطت عليه تيرمون عجباتني. دونك دابا راني في لابوز ديج اي ان فيت بديت واحد تفرجت واحد لا سيري، ماشي شي بلاصه فيها، تفرجت في واحد لا سيري الهيبه، وانا كنتفرج فيها وهذيك سميتها نادين شي حاجه، elle m'a donné envie انني نكحل عيني اي فريمون ندير ان تري نوار في عيني. ومشيت قلبت بديك الماكياج اللي عندي كامل ما لقيت عندي حتى كريون نوار، دوكو جيت دابا نشري كريون نوار اللي كيعجبني وكيوالمني. الوغ افون دو فو مونطري لو كريون ديالي غنوريكم هادو، سي اون بور ميرفاي تري بون لداد، فايت لي وريتهم لكم بزاف سورتو كو دابا فيا جو غنشعر فيهم بزاف. دونك سي لي باستيس دو ناتا، دونك انا كناخذهم عند وولي. الوغ لي في وولي كاين انا كناخذهم شوبينغ وولي شوبينغ، سينو عندهم ان ماغازان فواترلو ان اوتر استوكي، سينو دخلوا جوجل وشوفوا. اي فوالا هما هاد لي باستيس هادو سي د لا بات فويتي، هانتوما سمعوا سمعتي واحد الخرخيشه. فوالا دونك سي د لا بات فويتي اللي كتكون ايبر كروكونت، وفي قلب منهم هذه سي اون كريم، هي اون كريموز كريم باتيسيير، المهم الي ديفيرونت وفيها شويه ديال اون بتيت بوينت ديال القرفه، دونك هذه الي سوبر بون. لو فوندور il m'a conseillé انني نخليها محلوله، سينون بور لو كريون جي بري هذا مون فافوري من عند ايف سان لورون. دونك ان فيت اللي كيوالمني في عيني حسنا من لو جون، كاينين دي كريون ملي كنديرهم كتجيني ضبابه في عيني، جو سي با سي فو زيت كوم موا مي فريمون ما كنبقاش كنقشع اي هو ضارب. دونك هذا بدلوا له لومبالاج ديالو، دونك زادوا معاه دونك فوالا ها هو دا سي ان كريون نوار اي فريمون هذا نوار وما كيسيحش وما كيزوجش، وزادوا معاه هاد اللعيبه استامبور، وزادوا معاه المنجاره. فوالا المنجاره ني با توب، صغيت المنجاره ديال شانيل حسن منه. فوالا المهم ديجا سي بيان الا ما عندكش منجاره في الدار، دونك سا تيب توب. الوغ لي شيري انا راني في البيرو، المهم وجدت البوستيت ديالي نتاع شنو غادي ناكلو هاد النهار في الفطور، قلت لكم كنديرها كل نهار. هذه درتها في الصباح قلت غنبارطاجي معكم كوم سا تعرفوا. وشوفوا هاد التصويره هذه ديال ايناس ملي كانت صغيره، سي سا بروميير فوتو دو كلاس. فوالا تو مينيون، دايرها هنايا قبالتي. اي فوالا قلت نوريكم لي باك ديالي اللي درت البارح وعجبوكم بزاف. دونك هادو جو لي ريسيو من عند دانيال ويلينتون، وغادي نخلي لكم لو كود برومو ديالو هنايا اللي هو ليلى، غيعطيكم موان 15%، والرابط ديالهم ديريكت في صندوق الوصف. هلو دونك دخلت للدار دابا، دخلت ان فيت القبيله هذه راه 7:30 و غنجيو دابا غادي نوجدو لا سوب ديالنا. اي قلت غادي ندير الحريره او ليغوم. دونك بور لا روسيت انيسيال ان فيت انا شفت بزاف تاع لي روسيت مي غادي نخلط ما بيناتهم. اون بريف غادي خصنا 3 ديال المطيشات، خيط زويه، قرعه غندير غير لا مواتي ديالها، خيط زويه جاتني كبيره، اون بوم دو تير اي ان اونيون. دونك غادي ندير كلشي في الترمومتر وغنحاول نوريكم لي زيتاب. غادي خصنا اوسي شويه ديال الحمص العدس، مليحه والابزار والسكينجبير والخرقوم والسمن بحال اللي كنديرو دابيتود. فوالا وهذاك وطوماط كونسونطري مطيشه ديال اللحم. فوالا انا غادي نبدا دابا و اون فيرا اونسويت انا وياكم كي غادي نديرو. وغير خصنا يطرو ديال الماء وقزبر ومعدنوس بيان سور، هادو ما نساوهمش، وشويه ديال الكرافس. لي شيري غادي نبدا اول حاجه غادي نبدا بها. المهم انا قطعت الخضره ديالي هنايا، غادي نبدا بمطيشه نطحنها. دونك هادي صافي تكون بروميير بور موا لا تحشمنا شنو ان فيت غادي نزيد معاها البصله كوم سا يكون مزيان. دونك هادو غيخصهم 10 سكوند
10 secondes vitesse 10. هانتوما شتو كي كتولي فريمون اون بيوري دو طوماط. غادي نجي وغادي ندير لو ريست نتاع لي ليغوم ديالي اللي هما بطاطا خيزو وكريعه، وغادي نخلط. هما في لا روسيت دايرين 3 سكوند فيتاس 7 ما جاياني قليله، جا غادي تبقى الخضره خابطه. vous voyez bon غنشوف معايا واش انه كلشي تطحن ولا لا. بون جو بونس كو وي. دونك كلشي مطحون. غادي نجي وغادي نزيد العطريه ديالنا والماء. اول حاجه غادي ندير الماء جاي مقطع دونك خاصنا يطرو اللي هو 1000 غرام. الوغ سكينجبير انا المهم غندير عيني ميزانيه، انا بريفير ندير الماء عاد كندير العطريه. غنزيد شويه اللي بزار، غادي ندير بزايد باش تجي شويه حريره مليحه. راه كلها عارف قياسو بحال اللي كنقول لكم دائما. المهم انا تنقول لهم ما تجي حاجه مسوسه ولا تجي مالحه ديال الخرقوم. السمن فريمون انا جادور السمن. نجيو نقصبوا المعدنوس ديالنا. العديسه ديالي هي دي غسلتها، غنزيد العدس الحمص حتى هو اللي راني ديجا مزكاه دايره في الكونجيلاتور. بون غناخذ هكا جو بونس عرفتي هادي سي بوكو. المهم كوم سا نتاع الحمص غندير قياس اون غون كويير. انا في الحليله نورمال كندير لا مواتي. غادي نديرو لها 30 مينوت. هما دايرين في الكتاب لي ماروكان 120 دوغري، ما انا بريفير ندير لها لاغوما ولا نتبعهم نحسن بلا فهمه. جا هذاك 120 باش ما يطحنلكمش الحمص. وغادي ندير لا كويير فوالا، وغادي نخليوها 30 مينوت ونعاودو نرجعو لا نشوفوها كي. الوغ لي شيري الحليله ديالنا ولا ما جاتنيش سوب انا بلوس كو الحليله، مي بون قلت غادي نجرب كوميم. ها هي دي وجدات. غادي نجي نكبها دابا في الكاسرونه. اون فا فوار اون فا فوار سي كو. لا ما تقوليش ما درتلهاش هي دات واحد لا بيتيز. لا ما درتش لا بيتيز ان فيت صحاب لي ما درتش لا كويير 120 غاط. الا ما درتش 120 غاط غادي تحلي الحمص داكشي كامل. دونك جو مونط لا سوب دابا. الوغ فوالا لو فيرديكت. vous voyez دقيق لا شتيوها. المهم درت فيها الروز، درت العدس، درت داكشي كامل. on verra après qu'est-ce que ça donne niveau goût, mais pour moi ديك فريزو داكشي مابقاش كاع يبقى باين ولا انا ما طحنتش اسي. اي كوم شاك تقريبا شاك جور عندنا البيتزا ديالنا هذا النهار بحال النهار الاخرين. بات فيتي هنايا الداخلاني هذا لو تور دايرين فيه موتزاريل مزوقينو بلي غرين دو بافو، صوص طوماط بزويته بلديه مليحه وفلفله حمراء وقزبر ومعدنوس، زويت ناس كحل طون وشاركوتري. فريمون هادي راكم جربتيوها عجباتكم. البنات اللي جربوها يقولوا لي كيس كي زون بونس اون بار زعما في لي كومونتير. اي انا هادي سي اون غوسيت دي زاني اي دي زاني وجايه تقريبا بريسك شاك جور. دابا البطبوط اللي ما بقاش دائما ولات هادي دائما. غادي نجيو دابا الوصفه الثانيه اللي غادي خصنا نديرها. اول حاجه هما لي بات لي ماكاروني. دونك انا دايره هنايا 150 غرام تاع لي بات اللي غادي نطيبهم نسلقهم ونديرهم في ان مول بحال هكا. لا غوسيت سميتها ما كانتشيز. ودابا غادي نبقاو مع المقادير. لا غوسيت ديالنا غادي خصنا نديرها. دونك انا هاد القياس اللي غنعطيكم تاع 150 غرام ديال لي بات. الا درتيو كثر غادي تدوبلو بيان سور المقادير. الوغ غادي خصنا اول حاجه 20 غرام ديال الزبده، فوالا طريف ديال الزبده لا يقيس علينا بلا. نديرو معاها 20 غرام ديال الفرص. خاص لي الحليب اللي يكون دومي اكريمي. دونك غندير 250 غرام ولا هو كاس كبير ديال الحليب. بيان سور المليحه ما خاصش نساوها، هادي راه كدار في كلشي. يمكن لي ما نبقاش نقولها لكم، مي زعما نتوما ممكن خاصكم ديروها ماشي تقولوا واش هادي كتمكن مسوسه. البوزه. دونك البوزه انا جيم بوكو لو غو ديالها. دونك غندير شويه ا فولونتي. غادي خص شويه نتاع لا موطارد. ندير هاد القياس هذا ديال الموطارد معلقه ما كاملاش. الوغ غادي نديروها طيب. هما دايرين 7 دقائق. دونك انا غندير لها 6 ديال الدقائق في 90 درجه و 4 فريمون 4 باش كيتخلط مزيان باش سورتو تطحن مع الزبده. الوغ
لا كريم ديالنا انا وريتها لكم جو سي با قبيله ما صورات فوالا كتجي ما هي بون خصنا نحطها كتجي ما هي خفيفه ما هي ثقيله بحال اون بيتيت بيشاميل وكنزيدوا لها 100 غرام تاع لو شيدار غابي سينو يمكن لكم ديروا هذا كاري بحال اللي كندير انا في البيتزا حتى هو كيجي مزيان وصافي تشدوا عليها عاوتاني دقيقه 90 درجه وهنايا ندير لا فيتيس 2,5. Donc les chéris, pour les recettes vous n'êtes pas obligé انكم ديروهم في thermomix bien sûr. انا c'est juste pour éviter انني ندير البوطه كيجيني هو هذا ساهل كندير فيه كلشي كتميكسي كتخلط اي سورتو ما كنبقاش انا جالسه كنحرك دابا بيشاميل خاصك او موان واحد 5 دقائق وانت جالسه كتحرك ديك 5 دقائق كندير فيها حاجه واحده اخرى كنت كنكون شويه رابيد فوالا دونك هذه تسعود غيبقى لي انا غير غنوجد هادشي هذا كامل ونوريكم لو ريزولتا فينال ابري. Alors j'ai l'impression que انه قطع لي à un certain moment la vidéo mais voilà la chose كيفاش دايره خاصكم فريمون تحركوها مزيان et après كتجي وكتزيد دير فوق من هنايا شويه ديال لا شابلور باش كتجي واحد لو كوتي كروستيون. وهنا لي عشاق الفرomage انا هاد النوبه في كل فيديو كنقول لكم انا جادور الفرomage مي لا فريمون غدا محال غندير لكم فيديو غدا غتلقاوني حتى الخدمه ما مشيت لهاش الا كليت هاد الشيء كامل هاد النهار. فوالا دونك هادي غادي ندخلها للفران 210 دوغري ملي غيقرب وقت هاد الفطور وصافي. فوالا